Hello الشباب، مرحبا بكم. ملي كنقول الشباب كنقصد الشباب والشابات، ما تقلقوش. تعال معايا بطل. قال لي développer et simplifier si possible l'expression suivante. عطاني هذا بطل. غنطبق هاد propriété اللي قرينا في الدرس. الا كانت عندي k facteur a plus moins b، كنضرب k fois a وكنضرب k fois b، ولا عندي plus كنحط plus، ولا عندي moins كنحط moins. يلا اجي نطبقوا هنا. هذا كامل بطل هو k. غادي ندير هذا كامل في x، يعني غتعطيني 4 x carré، راه هو k fois x. وغنضرب هادشي كامل fois 7، يعني غادي ندير 4 x carré fois 7. وعندي plus، غادي نحط بطل plus est égal. هنا قال لي simplifier si possible، يعني اجي ن simplifier هاد terme بطل. عندي 4 x carré fois x، غنضرب ال réel في ال réel و x في x، يعني عندي هنا 4، هنا ما كاين والو، تعلمنا بان كاين 1، يعني 4 fois 1 4. وعندي x carré fois x بطل، هادي راها في les puissances كتكون عندي x à la puissance n fois x à la puissance m هي x، كندير n plus m. متفقين؟ يعني كنحط x وكندير n plus m، يعني هنا x x غنحطها وغادي ندير 2. هنا راه كاين 1، غير ما كيبانش لك حيت x à la puissance 1 ما كنكتبوش. 2 plus 1 اللي هي 3، plus 4 fois 7 اللي هي 28 x carré، ما عندها فاش تضرب. والى هنا سالينا la correction ديال c. نخلي لكم d دابا نكتبها لكم باش ديروا ليها، حاولوا معاها وخليوا لي في les commentaires شحال غادي تساوي لكم. فين هي d؟ وفين ك d؟ ها هي d تساوي 9 x facteur x carré moins x. يلا بطل، حاول معاها وخلي لي في les commentaires شحال خرجت لك. ما تنساش abonner، partager مع شي صاحبك، تجمع الكليكه باش نبداو les lives ان شاء الله في اقرب وقت. ودخل la chaîne YouTube حتى هي t'abonner فيها باش يبقى يوصلك les vidéos طوال والشرح بالتبسيط الممل، ودير save لهذا ال reel باش يبقى مرة مرة يطلع لك يفكرك. تهلاو.